اليوم غادي نهضروا على ال remboursement de TVA في الحالة الا كانت l'exonération avec droit de déduction، يعني انك كتبيع بلا TVA وكتشري بال TVA. بمعنى مثلا نعطيكم مثال، مثلا انا بعت marchandise ولا service، la facture ديالي de vente فيها TVA zéro، وشريت marchandise ولا service، مثلا TVA في هذيك la facture d'achat كانت كتساوي 5000 درهم. ملي كنجيو نديرو déclaration كيفاش كنحسبو؟ كنديرو TVA facturée ناقص TVA récupérable، كتعطينا واحد le montant. في هذه الحالة ديالنا مثلا بعت zéro TVA وشريت 5000 درهم ديال TVA، غتخرج ليا ناقص 5000 درهم، يعني انني عندي كريدي. الا خرجت ناقص راه عندك كريدي، الا خرجت زائد راه خاصك تخلص. donc هنا في هذه الحالة عندي كريدي، هاد الكريدي ديال TVA من حقي انني نطلب من الدولة ترجع ليا ولا ندير الطلب ديال ال remboursement de TVA. هاد ال remboursement de TVA ال dossier ديالو عنده واحد la procédure كيفاش كيتخدم، عنده اجال، عنده وقت ديالو. ال dossier كيفاش كيتخدم؟ كيقول لك خاصك تحط ليا ال dossier ديال 3 شهور، واخا عندك déclaration mensuelle خاصك تحط اجل ديال 3 شهور، ال dossier ديال 3 شهور. كيفاش غدير ليها؟ كتجمع مثلا premier trimestre، درتي déclaration ديال شهر واحد، درتي déclaration ديال شهر جوج، شهر ثلاثة، كتجمع dossier كتخدمو manuel، كدير شهر واحد زائد شهر جوج زائد شهر ثلاثة، كتقاد demande، كتقاد تحط les factures وكتحط داك ال dossier. غادي ندير فيديو غنشرح على ال dossier كيفاش كيتخدم، شنو الاغلاط اللي كيداروا، شنو ما خصوش يدار، كيفاش تكونتروليو، كيفاش تخدموا. غندير فيديو ديالو باش ما يجيش هاد la vidéo طويل. donc ال dossier عنده اجل ديال من بعد كل 3 شهور تحطو في مده ولا في اجل ديال عام، ما كيفوتش عام. مثلا ال premier trimestre خاصني نحطو قبل ما يوصل ال premier trimestre، premier trimestre 2023 خاصني نحطو قبل ما يوصل ال premier trimestre 2024. واداره الضرائب فاش كتحط لهم هاد الطلب ديال الارجاع ولا استرجاع ولا ما عرفتش شنو سميه بالعربيه، حيت كاينين شي ناس كيبقاو حاضين هاد الخوا الخاوي، لا ارجاع لا استرجاع، ال remboursement de TVA هادشي اللي عارفين حنا. في الطلب ديال ال remboursement عندهم مده ديال 3 شهور باش كيجاوبوك عليه. هنا كيمكن لك هما في هذاك الجواب ديالهم كيمكن لك انك تطلب باش ترجع تخدم على دوك les remarques ديالهم، كيمكن ليهم يجاوبوك ويعطوك le montant كامل، وكيمكن ليهم يعطوك غير واحد la partie. وديك la partie اللي كتشيط من الكريدي راه ماشي كتضيع فيها، راه كتبقى عندك حتى كتريكوبيريها واحد النهار ملي كتبيع بال TVA. donc vidéo غادي نديرو على ال dossier كيفاش كيتخدم شنو.